مع حضرتك يا شيخ سيد من لحظة الخروج من مكة رغم الأذى والحصار. النبي عليه الصلاة والسلام قال: إنك أحب بلاد الله إلى قلبي، ولولا أن أهلك أخرجوني منك ما خرجت. إيه اللي حصل فيما يتعلق بأنه الإنسان أو ناس كتير مننا بتخرج من بلدها وتنشد الهجرة لأغراض مختلفة وما بتفكرش إنها ترجع تاني لأوطانها؟ ما بتكلمش عن المصريين، بتكلم بصفة عامة في العموم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كل عام وحضرتك والأمتين العربية والإسلامية بخير وسعادة، وإن شاء الله عام سعيد فيه خير وسعادة وبركة ولطف وشفاء لكل المسلمين ولكل العالم ولكل العرب وللأمة العربية والإسلامية. الهجرة رحلتها دينا، حمل الإسلام لنا دينا، فسلام الله على الهادي والكون يردد آمينا. رحلة الهجرة النبوية، خلينا نتفق أن كل ما كتب عنها أو هيكتب عنها ومهما تكلم الناس فيها، هي أبعادها الفكرية والثقافية والوطنية والاجتماعية أكبر وأعمق، والاستراتيجية والسياسية. ولو عددنا كتير على هذا المنوال هنلاقي أن الأبعاد أكبر وأعمق من تفكيرنا. لكن نقف مع النقطة الأولى اللي حضرتك اتكلمت عنها، إزاي سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم بكامل ما أعطي من الرسالة ومن الدين ومن الأمانة يقف على أبواب مكة المكرمة مستقبلا مكة، معطي ظهره للطريق باكيا شاكيا لله، ويقول لها: والله إن الله لا يعلم أنك أحب بلاد الأرض إلى قلبي. في الوقت اللي اتأذى سيدنا النبي، ومش اتأذى بس في دينه أو اتأذى في رسالته، لا، اتأذى في رسالته، اتأذى في عرضه، اتأذى في أولاده، اتأذى في أزواجه، اتأذى في كل شيء في حياته صلى الله عليه وسلم، وبالرغم من ذلك يقف مستقبلا مدي وشه لمكة المكرمة، يعلن معالم الوطنية، يعلن معالم الوفاء، يعلن معالم الانتماء، يعلن معالم المحبة. لا، ومش هقول بيدي درس واحد، لا، ده سيدنا النبي بيدي دروس الإخلاص، بيدي دروس حب الوطن، بيدي دروس الانتماء. مكان اتولدت فيه، مكان تنسمت من هوائه، شربت من مائه، تعشقت كل ذرة في ترابه، فسيدنا النبي بيدي الدروس دي كلها في كلمتين صغيرين، لأنه صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم، فقال لها: إن الله لا يعلم أنك أحب. وكلمة في حبيب وفي أحب، أحب هنا يعني في بلاد كتير ممكن تحبها، في بلاد كتير ممكن تزورها، في أماكن كتير ممكن تتعشق إنك تسافر إليها، لكن هيبقى الموطن الأول: نقل فؤادك حيث شئت من الهوى، ما الحب إلا للحبيب الأول. الله. كم موطن في الأرض يألفه الفتى وحبيب حنينه أبدا لأول منزلي. إن الله لا يعلم أنك أحب بلاد الأرض إلى قلبي، ولولا أن أهلك أخرجوني منك ما خرجت.